سوزان طبعا كانت الوصيفه الثانية لملكة جمال الثانية العراق. ملكه جمال العراق. زين، قبل كم يوم بنفس المكان التقينا همنا بوحده من اللي كانوا مهرجانات ال event، صحيح. المشاركه. نعم. زين، بسألك سؤال. نعم. اذا تفضل. تجاوبينه صح تحصلين على جائزه. شوف، يلا. okay. إيه. زين، شنو هو العضو اللي بجسم الانسان إيه؟ اللي طول فترة نمو الانسان هذا العضو يكبر؟ يا دي النيل عالكم يا ولد. شوف الشيء ده يكبر والله. عضو من اعضاء الجسم. شوف، هو الانسان اول ما ينولد خشم ممسوح. زين. okay. زين. بعدين شوي شوي يجي يكبر يكبر. غششوش لا شنو؟ اقول لك انا غششوني. اول ما يجي الانسان هو الشيء ممسوح، اول ما يجي انسان طفل ما عنده خشم. ما عنده خشم. زين. بعدين شوي شوي احنا نصفى. زين، شنو يكذب ويكبر لو شنو؟ هو عضو جسم الانسان اكيد يكبر الى نمو. واحنا صغيرين ما نعرفش حاجة يا بيه. زين، اجابته صحيحه، فراح نعطيك جائزة. okay. okay، الف مبروك، تستلم بجائزة مقدمه من قناة المدى الفضائية من O3. okay، يلا تحياتنا لكم. Spot.